أصبحت بالأدار محملة ومن الآمال إخفاقا مكللة، لذا حاول فلم تبقى لك سوى المحاولة، فالمحاولة تمهد الصعب حتى يكون أسهل. حاول فإن الله لا يعطي سوى كمالا مكملا. حاول محاولة تعبر عن كمال على. حاول فالكمال لله وكماله في عبده إبداع تلاه. حاول فجزء من الأجزاء لا يعني نجاح المحاولة، ولكنه يجعل الوصول لباقي الأجزاء أسهل. حاول مع المسار الأفضل دائما إن أمكن. حاول فلا شيء يتغير دون المحاولة. حاول أن تتذكر أن الله يسمع ويرى. حاول تغيير نفسك للأفضل فالأفضل. حاول أن تنال رضا الله وتسمو للعلا، فرضا الله لحياتك كنز وجوهر. حاول بكل ما تملك، فليس من الحكمة جعل الحياة مؤجلة، فتأجيلها تأجيل لأعمار ميسرة. من إبداع الخالق فهي بأمره مسيرة، والجسد يعمل في تلك الأوقات فمحسوبة ومدبرة، لهذا يتحرك ليجني نتائج المحاولة. من عند الخالق فالله يجعل الطريق أسهل، فمصاعب المحاولة تمهد للقضاة طريقا أحسن. حاول ولكن ابتعد عن كل من لا يعمل، فمن لا يعمل يظلم نفسه، أسيكون معك عدلا؟ حاول ألا تظلم نفسك بتركك للمحاولة، فالمحاولة في الحياة للحياة نجاحا مكللة، فالمحاولة بلا يأس تفتح أبوابا مقفلة.